عسلامة، حبيت نقول لكم اللي انا بديت عليكم في فيديوهات ميلادي، so حبطت لكم بعض devoirات خاطر جمعتين كاملين بعد ميلادي جاو طول طول devoirات من bloqué، ما جبتش نمنتج، ما جبتش نهبط، so هاني منتجته لكم، ان شاء الله يهبط لكم على قريب. باش تعملوا like واشتراك و comment، bisous. جيتكم قبل شقان الفطر ب5 دقائق، حبيت نحل معكم فيديو هذايا. بالرسمي غدوة عيد ميلادي، so ال vlog هذا باش يكون خصيصا نهار كامل لعيد ميلادي، وحتى باش تجبد شعري، باش نحضروا ال outfit مع بعضنا، باش نقرا خاطر غدوة عندي زوج devoirات، واحنا في رمضان. اول مرة في العالم عيد ميلادي في رمضان، اول عيد ميلاد في رمضان. ان شاء الله يكون عام خير وعام فرحة. الدنيا هذه مش ديما سهلة ومحلاها، الكل نتعداو ب des épreuves صعاب، وساعات أصعب حتى من les épreuves مع روحك أنت après tout. cadeau عيد ميلاد هذا. So قلت الشعيرات، ركحنا الأجواء. مش خص يا بنية يا تونسية، خمسة والحوت عليك، ريتك وثنيت عليك، انا وقعدت متبع فيك، آه يا بنية يا تونسية آه. في ال shooting تاع new collection تبع عمتي، bien sûr ما يعرفش، اجا صوريش. شوفوا الجمال والأناقة. ثم capuche اخر اخضر كيما كاكا بالواحد كيف. Bisous، نتلاقاو غدوة الصباح باش نعملو get ready مع بعضنا، خاطر غدوة l'anniversaire بتاعي. خدمة إدارات. شوفوا، she is my sister فرح المهد، يحب يستحسن فرح المهد الموديلات. Bonne nuit، نتلاقى غدوة الصباح باش نعملو get ready. Guys، توا 11:04. Guys، توا 11:07. Guys، نسيت ما قلت لكم هي توا نص الليل ودرجة، لهيت في المساجات. المساجات جاوني من قبل، يعني 11:55، غير 55 دقيقة بداو يجوني ال messages. Bonjour، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. حسنا، اليوم 24 février، donc اليوم l'anniversaire بتاعي عند هدى بيوتي. بس حابة نوريكم توا هدى بيوتي essence هكا، وهذايا lip balm، خلينا نعمل anti-cernes و حسيبك برشا. اخير يعطي vibe، it's so cute. حسيت تو باش نعمل اوه كمان حلفت بالوالد الله يرحمه. اوه لطف يا رب. حسي bisous. باش نقد juste شعري اغسل داير كان ما جاتش. الكار تستنى نصور. نجوم. شو outfit صاحبتي مزيان. هذه تطلق انستغرام بصوا بالحال خطأ فقط. مخيلتك صنعتي. سمعت قلبي. عندك كبير. هذا cadeau صديقة الجميع، هذا cadeau داير. Oui welcome. Donc شعري هاج سخانة بالرسم، الطقس برا سخون déjà من خدودي تنجمو تعرفوا اللي هو الطقس سخون اللي ضربتني شمس. شوف ترى وجهي ما يتقبلش الشمس. حابة باش نوريكم des cadeaux اللي جاوني، باش نوريكم ال cadeaux اللي جاوني. حسيت شديت اول واحد هذا من عند صاحبتي، صورت لكم bien sûr نوريكم هكا. It's so cute، it's so good. بالرسمي نبدالكم بالحاجة بالحاجة باش نتوما تفهموا اني نفهم معاكم. So بعتلي فما this bag هكا كذا يدخل لنا هكا، it's so good. انا ياسر نحب الخواتم، بس فما هذا هكا يجن وفما واحد اخر هكا وفما مازال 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 تقريبا. امان شريت اللي نحب عليها عندي برشا من غير ما تركز اني حطيتهم هكا وبرا باش انتم تراو. فوق فما ال bleu perle هذا ياسر شيك وياسر يقتل. فما هذايا هكا simple، فما هذا هكا بالدور ياسر، هذا هكا وحلة فيه هكا خطب زي جديد. فما ال bague هذايا قدني شهيتو عندي برشا نحب نشريه وما لقيتش منين. طب وهذه الفرصة انها اشتريتولي my best friend هكا so cute. هذا it's good for the necklace. فما ال cœur هذايا It's so cute. I love it. Donc شريت لي سلسلة وخاتم، اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة، ستة خواتم و packaging في وقته هو من عند أردين. اسمها أردين، نقولها أنا نقولها أردين واشترى أصحابها لانتي نقول لها أردين زادة. حاسين شريت لي this cute بالرسمي تقتل امان alors لا تهبل ياسر فيلو ياسر بالخمة. ما عنديش حاجة هكا بالورد، it's so good. Well, I like it. Thank you so much. Nice so much. ال cadeau بتاعك يعني برشا بالنسبة ليا وياسر فرحت بيه بالرسمي مش normal. I love you. وبرشا العباد اللي يهديو لي كادوات، العباد ما يهديوليش نحبكم برشا. باش نحي حوايجي، باش نعملوها في شقة المفطر، خاطر بالرسمي ما عادش بكري 4:05. انا مازلت كي روحت، مازلت بحوايجي تاع اليوم. so خلينا نحي معاكم الاكسسوارات و Happy birthday to me. Today is a special day for me because it's my birthday. Thanks God for giving me another year of life. Only you can set my heart on fire. نفخ ثلاث مرات شاعر. مستحقة فلوس يا جماعة. نستحقوا فلوس، تمشي direct تبيعها. لا لا، ظروف. أما مريضة. استاذة جابت لي cadeau، هاوين امشي. It's so cute. اللي صورناها في العرس اللي تليفوني يتكسر فيه. هذه في العرس تليفوني يتكسر فيه. هذه في العرس تليفوني يتكسر فيه. هذه في شقة أول مشيت تليفون مشينا للمول، عملنا العارة، روحنا.